السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المخلوقات والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أخوتي أخواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم إن شاء الله كما قلنا غادي نكملوا على واحد السلسلة هذه اللي كنا بادئين في طابوجين. كل مرة كنبداو كنديروا واحد الفيديو، هذا فيديو كنديروا فيه نشرحوا فيه شي حاجة. اليوم إن شاء الله بانت نشرح لكم واحد الحاجة تقدر تنفعكم بزاف، وهي ديال الانترسيكسيون دو دغوات. يعني بحال دابا مثلا عندنا حنا مثلا عندنا واحد لابارسيليا هادي، مثلا لابارسيليا هادي مثلا دايزة غادا من هنا من هاد لابارتي. نديرو اوتوكاد باش تبان لكم مزيان. نشرحوها في اوتوكاد ولا في بانت؟ نديرها في بانت كاع. مثلا عندنا مثلا واحد لابارسيليا هادي، وعندنا مثلا واحد لادغوات، عندنا شي حاجة بحال هكا هذا هي خصنا نزوفيوها. وهاد البارتي هادي هنايا كاين مثلا واحد الصورة هنا، واحد الصورة هنا. مثلا ينفرض انه عندنا مثلا عندنا شي حاجة خارجة هنايا، وحنا خصنا ناخدو لي كوردوني. مثلا واحد الزنك خارج مثلا من هنا، ولا حنا عندنا لي كوردوني ديال هاد البوان هذا خصنا نزوفيوه. يعني ديال هداك وان، يعني حتى هذا شاد عليه حتى هو. يعني هاد البارتي هادي من الفوق هنايا ما عندناش فين نحطو البريزم، يعني خارجة شي حاجة خارجة، وحنا ديجا كنزوفيو. يعني كنزوفيو حنايا هذا مثلا صور، وهذا تا هذه بناية مثلا تا هي حداها، ومثلا فيها واحد البارسيل واحد اخر لاصق عليها. المهم هذه ماشي مشكل، يعني عندنا كيفاش نديرو ريفيوها. هاد البارتي هادي اللي هنايا، هاد البارتي هادي مع هادي مثلا هنايا واحد الصنك، يعني ما بقيناش كنديرو ريفيوه. شنو الحل؟ ميمكنش نجيو مثلا نحطوه هنايا ولا نبقاو نديرو تقديريا. كاين كنخدمو واحد الحاجه كتسمى لانترسيكسيون. شنو هي مثلا لانترسيكسيون؟ هي اننا كنجيو مثلا عندنا هذا صو، كناخدو فيه واحد البوان، مثلا نسميوه مثلا ا، وعندنا مثلا كناخدو واحد البوان واحد اخر نسميوه مثلا بي، وكنجيو لهاد الصورة هذا. نجيو نديرو بلون مغير باش يبان لكم. هاد الصورة هذا مثلا حتى هو كنجيو كناخدو فيه واحد البوان سي، وناخدو مثلا واحد ناخدو واحد البوان اخر سميتو دي مثلا هنايا. شنو كنديرو لانترسيكسيون ديال هاد لا ضغوات هادي مع لانترسيكسيون ديال هاد الضغوات هادي غيتلقاو لنا هنايا. مثلا بغينا حنا هاد البارتي هادي غادي نديرو دو بوان هنايا. ديجا غنكونو لوفينا هاد الكوان هذا، هاد الكوان هذا غنكونو ديجا لوفيناه. غنزيدو واحد نلوفيو واحد الكوان واحد اخر هنا، نحطو البريزم حتى هو، وناخدو هاد الكوان هذا هنا، وناخدو هاد البوان هذا وهاد البوان هذا. يعني نحيدو هذا باش ما يديرونجيكمش. يعني نديرو لانترسيكسيون ديال هاد الادغوات مع هاد الادغوات هادي، وناخدو هاد البوان هذا اللي نسميوه مثلا اش. هاد البوان هو اش. غنشوفو كيفاش كيديروا لها في طوبوجي، ونحاولوا نخدموها ان شاء الله الرحمن الرحيم. نجيو مثلا عندنا هذا هو بوست جرافيك فيشي ديبو. عندنا مثلا بغينا لانترسيكسيون ديال هاد الاضغط هادي مع هادي، يعني فين غتلاقى. ميمكنش مثلا نجي وتسم وبغينا لي كوردون ديالها مثلا اللي غنسميوها اش. كنجيو كندخلو الكالكول، كنديرو انترسيكسيون دو دغوات، يعني ديال لي دغوات، يعني يقدر يكون جوج يقدر يكون ثلاثة. كنجيو هاد النيميرو دو بوان، يعني نيميرو دو بوان ا ديتيرميني، يعني السميه ديال ديك البوان اللي بغينا. مثلا فريد مثلا نسميوها اش كما سمينا في هذيك قبل. كنجيو هاد بروميي دغوات، يعني كيخصنا ديجا نكونو يعني خدينا لي دغوات فين عرفنا بغينا، يعني حددنا فين بغينا نديرو
نديرو يعني لانترسيكسيون، يعني اش من ضغوات. كنجيو مثلا كنديرو ما بين او والدوزيام بوان هي مثلا نديرو هي اف، لان ديك الضغوات اللي غادا هكا فيها او وفيها اف، وزاد ضغوات اخرى فيها اللي غادا من هنا كان فيها ان وفيها كي، يعني كيلو. نجيو ناخدو ان ها هي، ناخدو كيلو ها هي، نماركو على اوكي. كنجيو كنلقاو ديزينياسيون دي بوان. عندنا او هادي كوردوني ديالها تخدم بلا لين نيومو ان، والاف حتى هي هادي كوردوني ديالها تخدم بلا لين نيومو ان، والضغوات دوزيام ضغوات ها هي ان. ديجا عندنا لي كوردوني فيكس، يعني يكون هنايا واحد لا ريفيرونس، يعني سو دوسي 1 ولا سو دوسي 2 ولا سويفون لي ستاسيون اللي كانوا عندنا قدام. وكنجيو هنا البوان اللي كالكولينا هي اش، ها لي كوردوني ديالها ها هما 491 775.18، يعني هادو هما غنبركو على اونغوجيستري و كالكول، يعني نسجلو الكالكول ديالنا ونديرو انيلي ونرجعو للبوست غرافيك ديالنا ونشوفو. ها نديرو فيشي ديال كوردوني نكبرو شويه طيب هادي كاركتير باش يبانو. ها هما هذا انترسيكسيون ديال الضغوات الاولى اللي درنا، هذا انترسيكسيون ديال الضغوات الثانيه، يعني فين غيتلاقاو. نديرو واحد نتوما كما كتشوفوا ها هي غتمشي مباشره انترسيكسيون. شتو كي دايره، يعني هي هادي ها هي، يعني فين كيتلاقاو في هاد اش. وكناخدو لي كورطوني ديالها بطريقه ساهله وناخدوها اكزاكتومون، يعني ما ناخدوش يعني ما ناخدوهاش يعني بعيده، تقدر ب 10 سنتيم يعني 5 سنتيمتر، يعني كتاخدها لي بوان في بلاصتهم. هادشي اللي كاين في هاد الانترسيكسيون. وان شاء الله الرحمن الرحيم مره اخرى غادي نشوفو عاوتاني نشوفو الرايونمون ومور داكشي غادي نبداو واحد السلسله ديال الدورات تكوينيه في الميزاج ان شاء الله من ا حتى زد، نحاولوا نديطيو فيها مزيان ويعني ونخدموا فيها ليكزومبل باش نخدموا بلي نورم اللي كاينين دابا جدادين ديال 2019 ديال ماي 2019، وغادي نخدموهم بطريقه يعني انك تشد الدوسي تتبع معنا هادشي، تخدم داك الدوسي تدفعو الكاداستر ما غيرجعش، يعني غنخدمو خدمه من ا حتى زد كما يجب كوم يلفو، يعني ونخدمو غير بشويه بلي ديتاي باش كلشي يستافد ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكنتمناو من الله سبحانه وتعالى انكم تدعيو معنا اخوتي، ما تبخلوش علينا بالدعاء، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.